عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا بكل المتابعين على قناتي وليد فوتوز. اليوم مثل ما شايفين اني انا في منطقة صحراوية اصور بالدرون اللي هي ال Mavic Air، وال Mavic Air الطيارة الخفيفة اللي يمكن البعض متردد ياخذها، لكن حق الاستعمال الخفيف حق المناطق اللي هي مثل هذه. يمكن انت اذا تبغى ال Mavic Pro ممكن تستخدمها، ولكن ال Mavic Air خفيفة سهلة النقل، حتى في السفر اغلب المطارات ما راح يعقدونك فيها. اليوم بنتكلم عن موضوع ال sport mode. ال sport mode هو كيف انك تخلي طبعا الدرون تتحكم مثلا انت بها يدويا، ولكن لابد انها تكون على ارتفاع معين، لان ال sport mode كل الاشياء اللي هي اللي مثل تقولون اللاقطة للاجسام عشان تتحكم في توقف الدرون، المستشعرات اللي موجودة راح تكون off. معناته off يعني ما راح تشتغل، فلهذا السبب لازم تكون الدرون على مستوى النظر، ما تكون مستوى بعيد، واذا تتحكم فيها بطريقة انسيابية وتنتبه للاجسام اللي تمر عليها. طبعا في مسابقات تصير، هاي المسابقات تصير داخل مثل ما تقولون اماكن مغلقة، في قوة التحكم بالدرون والمرور ما بين عوائق يحطونها لك. لكن انت لما تستخدم sport mode، وانا انصح عدم استخدامها بالكامل نظرا للمشاكل اللي ممكن تستوي وراء هذا اللي هو الاستخدام من توقفات وغيره، او حتى حوادث يمكن لا سمح الله. ال Mavic Air راح تشوف زر ال sport mode اللي هو تتحكم بالطريقة اللي هي الرياضية من خلال الريموت نفسه، يعني لما تفتح الريموت هني خلاص راح تكون في ال sport mode. راح تطلع لك تنبيهات، لان استخدام ال sport mode جدا خطر في حالة انك انت مش ملم باستخدام الدرون. ولكن في المقابل تطبيق اللي هو الخاص في ال DJI، وخصوصا اذا استخدمت ال Mavic Pro، سواء Pro اللي هي الاولى ولا 2، يكون في ال application نفسه لتطبيق ال DJI. تقريبا هذا موضوعنا هو اليوم عن اللي هو ال sport mode او الاستخدام الرياضي. وانا ما راح اطير واستخدم استخدام رياضي، اتجنب هاي الامور صراحه لبعض مثل ما تقولون الظروف اللي محيطه عندنا هني، احتمال الاستخدام او اني انا مش ملم بالدرجه الكبيره في استخدام ال sport mode واني اتحكم فيها واتجنب اي شيء موجود. لهذا السبب انا اقول انصح ان لا حد يستخدم ال sport mode حتى لا يطيح في مثل هاي المشاكل. وفي الختام اقول لكم شكرا على المتابعة، ولا تنسونا بال like والمشاركة في هاي القناة ونشر القناة عشان تعم الفايدة، ونشوفكم ان شاء الله في حلقات قادمة عن ال drones.